والشعب خرج بفرحته يعبر عن نشوة نصر وإن لم يكن مكتمل بسقوط بعض رؤوس النظام الذين نهبوا أموال الحراقة وأموال اليتامى وأموال المرضى الذين ماتوا في الصمت وأموال البطالين. اليوم فرحة عارمة بمستغانم. نعم، ماذا بينا يتنحاو كاع، يروحوا كاع. مستغانم راهي في حداد، الحراقه راه معنا كل يوم يموتوا، مشاكل غير هما. حنا خرجنا ل 22 باش يتنحاو كاع، وان شاء الله بربي هاد الباءات كاع يتنحاو كاع.